الدراسة في اليابان هي من زمان، يعني من قبل ما يبتدي يظهر اللي هو المعهد اللي هو الاوكيناوا انستيتيوت اوف ساينس اند تكنولوجي، كان في بروجرام، في منحة دراسية اسمها MEXT. ده اختصار لوزارة التربية والتعليم اللي هي اليابانية. فهي ديت منحة بتقدمها الحكومة اليابانية للطلبة الأجانب، بحيث إن هما اللي عايز يدرس جوه اليابان يبتدي إن هو يبقى له سبورت مادي من الحكومة اليابانية. المنحة ديت حاليا في طلبة مصريين كتير داخلين موجودين في اليابان على أساسها، ومنهم بالذات طلبة هندسة. تمام. هو أنا الشغل بتاعنا في اوكيناوا انستيتيوت اوف ساينس اند تكنولوجي، احنا ملناش منحة، بس احنا لينا اللي هي ريسيرش اسيستنتشيب، فاللي هو احنا كأننا بناخد مرتب معيد. تمام. والمرتب ده بيتخصم منه جزء اللي هو بيدفع منه الفلوس بتاعة الدراسة. تمام. فمبدئيا انا هبتدي احط شوية معلومات عن الدراسة عن طريق اللي هي منحة ال MEXT دي، غير اللي هو التراك بتاعنا. تمام. فهو الدراسة طبعا في اليابان عموما اليابانيين بيدرسوا بلغتهم، بس هما دلوقتي عشان الحكومة اليابانية بدأت ان هي عايزة تبقى على تواصل اكتر مع العالم بره، لان هو اليابانيين بيعملوا شغل ريسيرش كويس جدا، بس هما مشكلتهم ان اللغة الانجليزية عندهم ضعيفة شوية، فالابحاث بتاعتهم ما بيحصل لهاش نشر في المجلات العالمية بالانجليزي، فهم بدأوا يعملوا مجموعة من البرامج باللغة الانجليزية. تمام. فالمجموعة البرامج هم عملوا مشروع اسمه جلوبال 30، والويب سايت بتاعه هنا انا اكتبه دلوقتي على الوايت بورد. تمام. ده المشروع اسمه جلوبال 30. فده الويب سايت ده هتلاقوا عليه جميع الحاجات اللي هي ممكن هتلاقوا عليه لستة بتاعة البرامج، ايه التخصصات اللي هي موجودة في الجامعات اليابانية اللي موجودة بيتم تدريسها باللغة الانجليزية. تمام. هم كمية تخصصات كتيرة جدا، فانا اكيد مش هقدر ان انا اقولهم لكم دلوقتي. فلو دخلتوا على الويب سايت ده ودورتوا جواه هتلاقوا جواه في فايل فيها لستة التخصصات الموجودة. تمام. المنحة بقى بيتم التقديم ليها من خلال السفارة بتاعت اليابان. هنا موجودة اللي هي السفارة بتاعت اليابان في القاهرة. تمام. فانتوا ممكن لو حتى في هنا برضو ده الويب سايت بتاع سفارة اليابان بتاع الجزء بتاع الدراسة في اليابان، ممكن ان انتوا فيه هتلاقوا في اخر الصفحة ديت هتلاقوا مواعيد ان انتوا ممكن تتصلوا بيها بالسفارة او تروحوا السفارة نفسها وتبتدوا تتكلموا مع ناس اوريدي اخدوا المنحة دي قبل كده وخلصوها ورجعوا منها، وممكن هم يدوكوا نصايح على ايه، اي حد عنده اسئلة على مثلا برامج تدريس دراسية معينة، ازاي الواحد يقدم الاوراق المطلوبة. بالنسبة لللينكات ديت انا هبقى احطها على الايفنت علشان ما تروحش بعد كده في الشات، عشان اي حد يجي جديد هنبقى نحطها. تمام. في كمان هنا لينك كمان اهو، ده اللي هو ازاي الحاجات المطلوبة للابليكيشن في المنحة ديت. ده اسم السكولرشيب MEXT. تمام. واكيد الانترفيوز بتاعت السفارة مش الناس كلها بتتقبل فيها، فهو في طريقة تانية للتقديم من خلال الجامعة نفسها على نفس المنحة، بس فرصة القبول في التقديم من خلال الجامعة
مباشرة أقل من فرصة القبول عن طريق السفارة. عموما السيستم اللي هو يعني كل الاسئله اللي هتتسال في الشات يعني هنجاوب عليها في اخر المحاضره، هنحاول ان شاء الله يعني كلها نجاوب عليها في اخر المحاضره. لو في اي كمان اسئله هنقدر نجاوب عليها عن طريق تحضير الاجابه. يعني الناس اللي عايزه تسال عادي على الشات، نجمع الاسئله دي ونجاوب عليها في الاخر، او الباقي منها هنجاوب عليها فقط. تمام. النظام بتاع المنحة ديت عموما ان الواحد بيقدم، لو الشخص اللي بيتقبل بيروح الاول اليابان بيبقى اسمه ريسيرش ستودنت، ما بيبقاش مقدم، ما بيبقاش اسمه ماسترز ولا بي اتش دي ستودنت، بيبقى اسمه ريسيرش ستودنت. في خلال السنة ديت بيبتدي ان هو يتعلم لغة يابانية لو هو ما يعرفش اوريدي، وبيبتدي برضه ان هو يشتغل شوية شغل ريسيرش مع الدكتور اللي هو قبله في اللاب بتاعه. بعد كده بيبتدي ان هو يدخل على بروجرام ماسترز او بروجرام ماسترز زائد بي اتش دي. تمام. وبعد كده هو في الغالب في الجامعات بيبقى في البداية بيبتدي ماسترز، وبعد كده ممكن يحصل لها اكستنشن بي اتش دي بحسب الاداء بتاع الطالب في درجة الماجستير بتاعه. تمام ديت. اما بقى بالنسبة لو حد شايف ان هو عايز يدخل في بروجرام مش متوفر فيه اللغة اللي هو انجليزي، لو حد ففي بعض البروجرامز مش هتلاقي موجود منها غير ياباني، مثلا اللي هي البروجرامز بتاعت لو حد عايز يدرس اللي هي الكوميكس او اللي هي الفيجوال ارتس بتاعت الانيميشن والحاجات ديت، لان دي حاجه مشهوره جدا في اليابان، فديت في الغالب مش هتلاقي منها غير دراسه باللغه اليابانيه. فهو لو حد عايز مثلا يدرس في البروجرام ده، بس طبعا محتاج ان هو يدرس لغه يابانيه الاول، فاحنا في عندنا طب كده الصوت تمام؟ تمام. طب لو حد عنده مشكلة في الصوت تقريبا لو يقدر يطلع ويدخل تاني على ما أظن. بالنسبة بقى لو حد عايز ان هيحتاج ان هو مثلا يدرس لغة يابانية هنا في مصر قبل ما يروح، ففي عندنا هنا منظمة اسمها جابان فاونديشن، دول بيقدموا كورسات بتاعت الياباني واسعارها بتبقى كويسة جدا على فكرة، بالمقارنة طبعا بالسنترز بتاعت الكورسات في بره. فده الويب سايت بتاعهم، هتلاقوا فيه كورسات بتبقى موجودة في القاهرة، وفي كورس برضه موجودة في اسكندرية. تمام. فلو فتحتوا اللينك ده هتلاقوا ممكن تلاقوا المواعيد لمواعيد امتى الكورسات بتبتدي. تمام. فده بالنسبة للمعلومات اللي انا اقدر اوفرها عن المنحة ديت او عن البروجرامز اللي هي خارج الجامعة بتاعتي اللي انا شغال فيها. فمن اول هنا ان شاء الله انا هبدأ اتكلم عن ال OIST. تمام. ال OIST مبدئيا هي لسه جامعة جديدة خالص، جديدة نوفي، يعني انا في الدفعة بتاعتي هي اول دفعة تبتدي ان هي تدخل. تمام. هي بدأت اولا في 2002، بس بدأت كريسيرش انستيتيوت، ما بدأتش كجامعة. فهو كان عبارة عن مجموعة من اللابس، مجرد مجموعة من الباحثين بيشتغلوا، لكن ما بتقدمش ديجري. دلوقتي من اول نوفمبر 2012 حصل ان هي الحكومة اليابانية عملت لها accreditation او اعتماد، بحيث ان هم يبتدوا ان هم يعملوا برنامج دراسات عليا، فهي ما فيهاش undergraduate، ما فيهاش بكالوريوس، وهي برضو بتقدم درجة الدكتوراه بس ما بتقدمش درجة ماسترز، لان هي هدفها في الاساس ان الناس اللي عايزين يشتغلوا في الريسيرش اكتر من الناس اللي هم عايزين يشتغلوا في الاندستري او في الصناعة.
تمام. فعموما طبعا البي اتش دي هي اكتر درجة اورينتد ناحية الواحد يشتغل في الاكاديميك. تمام. فاحنا اول حاجة احنا فين؟ اوكيناوا اللي هي البلد اللي هي موجود فيها الجامعة بتاعتنا اللي هي OIST موجودة جنوب اليابان، يعني غير الجزر الأساسية بتاعت اليابان لو زي ما انتم شايفين في الخريطة هنا. اوكيناوا هي المنطقة المتعلمة اللي أنا معلم عليها بالأصفر ديت. تمام. هي أقرب شوية للصين، فحتى هتلاقوا إن الشعب بتاع البلد فيه شوية شبه من الصينيين أكتر من شبهه لليابانيين. تمام. وهيبقوا سمر شوية عن اليابانيين. تمام. بعد كده الجامعة بقى نفسها اوكيناوا انستيتيوت اوف ساينس اند تكنولوجي. هما الهدف اللي هما عاملينه الجامعة ديت، هي الحكومة اليابانية بدأت هما اوكيناوا ديت احد المدن الصغيرة جوه اليابان، فهم كانوا عايزين يرتقوا بمستوى البلد ديت. وفي نفس الوقت برضه عايزين يعملوا برنامج يعمل زي تعاون ما بين ناس من جوه اليابان وناس من بره، بحيث ان هم برضو يرتفعوا بمستوى التعليم في اليابان، وان هو يبقى منافس للتعليم في او مستوى الابحاث في اليابان يبقى منافس للمستوى الابحاث براها. طبعا بسبب طبعا عشان يكسروا حاجز اللغة، يكسروا الحواجز اللي هي بتنتج من انا لما يبقى عندي اقسام منفصلة عن بعضها ديت بتسبب ان الريسيرشر او الباحث نفسه بيكون متوجه بشكل كبير ناحية البحث التوبيك اللي هو شغال فيه، مش شايف البيجر بيكتشر او الصورة من بره عاملة ازاي بالنسبة للعلماء من كذا تخصص. ففكرة ان انا اجمع مثلا ناس شغالين في البيولوجي، ناس شغالين في الفيزياء، ناس شغالين في الكيمياء مع بعض، مع برضه ناس شغالين في الانجينيرنج في الاندستري، لما اجمعهم مع بعض هيبتدي ان انا كل واحد هيبتدي ان هو يتعلم من الناس اللي حواليه، يبتدي ان هو يفهم هم شغالين ازاي. ودي ممكن ان هي تدي فرصة احسن ان ابتدي ابص على البحث العلمي بتاعي بشكل مختلف، وديت ممكن تولد افكار احسن. تمام. فهم الهدف هنا بيقول طبعا هنا يعني هم عايزين ان هم يبتدوا يبقى فيه ريسيرش على مستوى عالمي. تمام. وفي نفس الوقت ان كل التعليم وكل الابحاث شغاله باللغه الانجليزيه. تمام. فيعني احنا جوه الجامعه احنا مش محتاجين ان احنا نتكلم ياباني، فاللغه الانجليزيه هي الاساس. لو في ناس عندنا اساسا حتى ممكن يكونوا ما بيتعلموش لغه يابانيه. تمام. طبعا هنا في عندنا الهيد بتاع الجامعة اللي هو دكتور جوناثان دورفن، ده كان ماسك احد اللابز جوه ستانفورد. تمام. وكان كان اشتغل قبل كده في ماكس بلانك في المانيا وفي فايتسمان في اسرائيل. تمام. هو طبعا هو التخصص بتاعه اساسا كان فيزيكس. وفي عندنا كمان البورد اوف جفرنرز، دول اللي هم الناس اللي بيبتدوا ان هم يقرروا بيبتدوا ان هم ياخدوا القرارات على ايه الاولويات بتاعه الجامعه. البورد اوف جفرنرز دول في منه 5 من ده اخدوا جوائز نوبل، منهم دكتور جيرون فريدمان ده من الجروب اللي اكتشف الكوارك. تمام. وفي دكتور تورستن ويزل ده كان شغال برضو في النيورو ساينس في البروسيسنج بتاع الفيجوال فيلد بتاع العين. انا لا اتذكر شخصيا بقية النوبل لوجيتس واخدين النوبل بتاعتهم في ايه. تمام. بس احنا اتقابلنا معاهم كذا مرة بنتحاور معاهم كتير، ونبتدي نتناقش معاهم في الريسيرش بتاعنا
ويبتدوا هم يدونا نصايح في الشغل بتاعنا.